سيد اللهجة الكويتية العتيجة والغامجة والغلجة والكلمات والأمثال. مثل القطو. اي والله. سيد يقول راعي المثل الكويتي. اي والله، شنو معناته صدق هالمثل؟ يعني اللي يضر اهله. الله. اللي قلبه مو على اهله. صح. مثل القطو يحب عم اهله. خوش مثل. سيد يقولون راعي الاوله. راعي الاوله يعني ايش يسمونه؟ راعي الكرم الاولي. يعلس. شنو؟ يعلس، يقولون فلان يعلس. يعلس الاكل. اخاف يعرس. يعلس الاكل. إيه. يعلج. مو ناضي. يلوج بالعراقي. مو ناضي. مو مستوي. الله. يقولون تشاور. تشاور يعني فوق تحت. الله. لوتي. لوتي. الله. لوتي يعني لوية. يعني لوتي في ناس تعرف اللواتة. لوية. حوسة يعني. كاروكة. كاروكة يعني مالت الياهل، السرير اللي يدزونه شي يهتز. يقول راعي المثل سالم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شعره مثل اليلة. اليلة. كشة كشة. شعره ثخين. ثخين يعني سمين. تنتة. سيد تنتة. تنتة يعني بدون فتحة، هذه فتحة كاملة. الله يسمح دربك. يعني نص فتحة. الله يسمح دربك. بعدين تنتهي سيايير. اي صح. يعني الله يسهل لك. حطت ايدك. يعني ما تغير. شاق طريجه. مكافح. هالحزه. هالوقت. والله هالدار راعي هدره. حكي فاضي. طب وتخير. تنقل. راحت السكرة وجت الفكرة او الفكرة. راحت السكرة وجت الفكرة. الشاهد. الدليل. الله. مني والطريق. ورقة. لا مال بركات السيد يوسف هاشم السيد احمد الرفاعي. مني والطريق، يقولون فلان زعل علي مني والطريق. يعني زعل علي بدون سبب. حقه واجب. واجب واضح. يا عيني هالحزه. هذه قلتها انت كم مرة. مو شغل، عفوا لما يقولون مو شغلك. هي بهذا الوقت. طلبتك عطيتك. مو شغلك غير هذه، مو شغلك يعني مو من اختصاصك. طلبتك عطيتك. طلبتك عطيتك ثنتينهم ما يصير. اي لما يقول له طلبتك يرد عليه يقول له عطيتك. اي طلبتك يعني طالب منه شيء. عويض الله منه. شنو؟ عويض الله منه؟ عويض الله منه. الله يكافينا الشر، عويض الله منه. ما له طعم. ولا ذوق ولا رائحة. لا تحطين منه. لا تحطين منه، لا تحطين من هالشيء مو زين. الله. مشعاب. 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 مشعاب ولا مشعاب؟ كيفك سيد؟ مشعاب هذا مال حق يزرعون. عمود الخيمة. عمود الخيمة، عمود البيت. يقولون يعني البيت الأساسي. يقولون غمض فتح، قال له صار على موضوعي، قال له غمض فتح. يعني سريع. الله. بطني بلمح البصر. الله بأمر الله. بطني غروج. في سهالة. عفوا يقولون عفط عليه. عفط عليه يعني طنشه. حلال زلال. حلال واضحة بعد، حلال زلال. سهمك العافية. أنت كنت تكرر الكلام. سهمك العافية. شنو سهمك العافية؟ سهمك العافية يعني شنو الأكل؟ كيفك سيد؟ أبيك بكلمة راس. يعني سر سر. الله. سر كبير. يعني ما راح نفتي، ما نطلع كلام. عطيني بخة. عطيني فتشة. فتشة بعد. فتشة عطني يعني. فسحة من الوقت. وعليك السلام ورحمة الله. عشنا وشفنا. اللي يعيش ما يشوف. راح اخليه ينق. يعني راح اخليه يطلع فلوس. الله متلبشن. متلبشن؟ إيه. متلبشن لابس لابشين يعني. عن الزغاله. يعني عن الكذب والنحاسه. عيونه تزغلل. عيونه تزغلل بعد يعني مو شايف دربه. ما له وجه. استحي. ما يوطوط. ما يجيني. ما عرف قدري. إيه، يقول لك ما تعرف قديري الا لما تجرب غيري. اللي ما يعرفك ما يتمس. شحططه. هذه مو مالتنا شحططه. الله صاير دق العود. ايوه. الله ما له طعم. قلت لك كم مرة تقولها ما له طعم ولا رائحة ولا. اي والله سيد. عفوا لما يقول واحد حق واحد ويع شنو معناتها سيد؟ كخ. تونا داتشينها. تونا يعني ماكلين. العيش يقروش. العيش يجرش. يجرش بضروسه. الله. يضرس. عمت عينك. هو نايم بعضهم يضرس. عمت عينك عفوا. عمت عين العدل. اي والله توني بقول. ما يشوف شر. ما يشوف شر. واضحة ما يشوف شر. نقعه. نقعه بالبحر. ما سوت عليه. ما سوى عليه. ما عنده ما عند يدتي. يعني الفاضي. سواها واستوت. عليك السلام ورحمة الله وبركاته على سيدي. سواها واستوت. هذا واحد نشمي سواها واستوت. الله. اللهم صل على سيدنا. خذ الكيس هذا في صمون سيد. القطان. يوم بليلة يقول له ايش كثر مثلا بتقعد بهالديره؟ يقول له يوم بليلة. يعني فترة بسيطة. الله. ابركها ساعة. ابركها من ساعة. ما عفوا ما اشتهي بعيشه. ما داني. ميطه. يعني انحش. هذا هاك. ميطه يعني انحش؟ هاك هذا. لا والله. خثاق. شنو الخثاق سيد؟ يا اخي هذا الخثاق هذا اللي باللغة العربية ما حكينا التعزيم. والصغير منه يسمونه طربوق. مو بس هذا برابيجي. لعب بحسبتهم. لعب بحسبته. حسبته. يعني تكمله او تكمله عدد. تكمله عدد، تكمل عدد. ما فيني شده. ما فيني قوة. الله. قوة بهيو. أبها. حليو. عاش من قال. أيلة على راسي. أيلة على راسي. أنت قمت تجيب لنا كلام. يعني إذا واحد يعزه يقول له أيلة على راسي. شنو أيلة على راسي؟ يمشي على راسه يعني؟ على هالخشم. على هالشحم. على وجهه. يعني مسكين. على بالي. يعني كانت على بالي تو طلعت علي. على الهبني. على الفاضي. الله. ما خلى احد. ما ترك احد. يهردق. تهردقنا. تهردقنا غير ويهردق غير. شلون؟ تهردقنا يعني كبرنا بالسن او تعبنا او شيء. اما يهردقها من الهرطقه. اغسل ايدك. اغسل ايدك يعني ماكو فايده. عاش من شافك. عاش من قال. قص. هذه كلمات صعبة يا جماعة. قص جب. مبسوط. مبسوط مو مالتنا بعد. ادور ادواره. ادور ادواره يعني ابحث عنه كثيرا. شفت علينا. شفت علينا يعني طب علينا. حبتهم القرادة، عفوا. حبتهم القرادة يعني مو مرغوبين. خبة، خبونا خبة. يعني تبربس. على الفاضي. جعس. بخيل. تبربس. تبربس. زابن. ما تغيرت. زابن يعني لابد. تسلم سيدي وتصبح على خير. الكويتيين صدق سيدي شنو يقولون يعني حق اذا واحد يشوفه يعني باكر بدال تصبح على خير ولا شو يقولون؟ كانوا باللغة الكويتية. تصبح على خير بعد. شوفك على خير. ها؟ عادي، نمسيك الخير، تصبح على خير عادي. كلمات مساك الله بالخير. شاملة احسن. صبحك الله بالخير. صبحك الله بالخير يعني هذاك اللي يشيل ماي كندري شو يسمونه؟ كندري بعد، انت تقول كندري. لما تقول مثلا.